الناس ملي كنشوفوا عدد ديال الفلوس كيمشيو في الخوا الخاوي، وبينما ناس اخرين اللي محتاجين. الكلام ديال هاد سعيد الناصري في الصميم، واليوم غادي نقول ليه وبكل فرح ومن قلبي: سي سعيد الناصري استاهلها. هاد الناس كلهم غير اللي ما قد يدير شي حاجة، اللي ما قد يدير شي حاجة غير الدعاء. اما اللي قد دار شي حاجة واللي يقدر يزيد يدير شي حاجة، الله يجازيه بخير. كما قال سعيد الناصري، كما كان سيدنا شحال من واحد فينا كان غيكون في الزنقة ولا الله يرحمه واقيلا. حالات البلاد كلها تقريبا. رانا نتوما في 2011 طلبتو دستور جديد والتصويت وهذا وانتخاب داكشي، اصحاب المسؤولية اللي اخترتو فينوما.